ينسب، كنت عارف البدنة كاين يقول لك ينسب الينا القفطان، ينسب الينا، كل واحد كيفاش هضر، mais هو في الاصل في التاريخ تاعو الحكاية هو ظهر عند عائلة جزائريه. وحنا دوكا كيما حنا نخدموا الكراكو ونخدموا les tenues traditionnelles الكراكو، الغليله، القفطان، voilà هادو كامل دائما نديروا الحلي تاعهم معاهم. طيب ناديه، يعني كيفاش نحافظوا على التراث ديالنا من هاد الاستيلاءات اللي راهي تجينا؟ والله احنا على بالك من كل خطره انا à chaque fois نقول لهم كاين حلي باينين بلي تاع الجزائريين وعندهم تاريخهم، وبلدان اخرى قراو بلي هذا الشيء ديالنا، mais comme كاين كيما البلدان اللي ما عندهمش هذاك الحلي يحبوا ينسبوهم ليهم. لكن احنا نقول لهم يعني يدوه، لكن ما يقولوش تاعهم. انا احنا نغيروا على لا لا، احنا ما نحبوش اصلا يدوه، احنا كي نلبسوه بصح يقولوا بالجزائري، هذا ما كان يقولوا الجزائري بصح باش ينسبوه ليهم. وبزاف خاصة القفطان وخاصة كيما الجبادور، الكراكو مازالوا يقولوا الجزائري، الكراكو مازالوا يقولوا الجزائري. mais comme ندخلوا في ثاني الاكلات التقليدية ثاني كاين بزاف الامور اللي داوها، الكسكس، الجبة الوهرانيه، الجبة الوهرانيه داروا برامج عندهم وقالوا بلي هذه الجبة يعني حتى اسمها جبه وهرانيه. voilà، الجبة الوهرانيه عندها ماليها تاع وهران. احنا العاصميين عندنا الكراكو ونديروا كاع tenues traditionnelles، بصح كل ولاية من ولايات الوطن عندهم اللباس التقليدي تاعهم. انا دوكا ما نخدم لك الكراكو بصح ما نخدم لك النايلي، بصح ماشي كيما نخدم الكراكو. النايلي عندهم صحاب بوسعاده، الشاوي عندهم، وحتى les accessoires كاينه واحد اخرين كيما cravache بولحيه، كيما الجبين، كيما الحلي القبائلي، هادوما كامل داخلين اي tenue traditionnelle من ولاية عندها الحلي تاعها. دوك حنا جينا spécialement نهضروا على خيط الروح. خيط الروح ديالنا لازم نهضروا. voilà، خيط الروح parce que هو اللي انا نشوفوه بلي خرجوا عن النطاق. طيب، عفوا خديجه. طيب ناديه، يعني كاين بزاف عرايس حابين يعرفوا الثمن تاع خيط الروح كم يتراوح يعني. هو كي يندار بالذهب هو الثمن تاعو شوية غالي بالذهب، parce que هو في الاصل بالذهب. هذا c'est un accessoire fantaisie، ما اصله بالذهب، ومن بعد موراها طبعا كاين اللي ما يقدروش يشروا الذهب ولا خرج. حتى خرجوا ثاني تاع الفضه. اه تاع الفضه، mais الفضة يقعد فضه. هو هذا كيقولوا له fantaisie blanc. لكن لما يتبدل المعدن تاعو هل يفقد الاصل تاعو؟ لا لا، هو الاصلي يندار بالذهب، mais دوكا la plupart راهم يديروا هذا les fantaisies، parce que هو حلي تستعمليه مع الكراكو، تلبس العروسة تصدر به، ولا كتروح المناسبات، ولا حنا ما مناسباتنا كيعرضونا نلبسوا les caracos، دائما لازم يكون، ما تقدريش تلبسي la tenue كراكو بلا. طيب من غير الكراكو نقدروا نلبسوا مع البسه تقليدية جزائرية؟ كل لباس تقليدي عنده الحلي تاعو، ما خلطوش. يلا.